ده من اهم المقاطع اللي ممكن تشوفها في حياتك. شوفوا معايا المقطع. Bu yardımdan geldi. Üşüdüğümüz için gittik. Sağ olsunlar aldık. Giydik neyse. Isınalım diye bir de elimizi cebimize attık. Bir cebinden çıkan. Kıyıp da yiyemedik bile. Kıyıp da yiyemedik. Daha duruyor. Öbür cebinden ne çıktı desin. Nasıl bildiler, nasıl üşüdüğümüzü. 1, 2, 3, 4. Kim yapar bunları? Kim yaptıysa yani. Bu cehenneme girer mi sizce? Bu Allah dostudur. Bizim Bu da milletimiz yetmedi. elhamdülillah fedakar bir millet. Bu yetti mi? Yok, bu da yetmedi. Daha elimi cebime atıyorum. Bu cebinden ne çıktı? Bunu da hiç kıyıp daha yiyemedim. Çocuklarımdan onlara bile kıyıp veremedim. Cebimde duruyor. طبعا يعني المقطع مش محتاج ان انا افسره ولا اتكلم عنه، المقطع مفسر نفسه. هو سبحان الله ربنا خلقنا كده، فينا بني ادمين او فينا ناس يقال عليهم فعلا انسان، ان ربنا زارع فيهم الخير من جواهم الخير. ست مش مصدقه نفسها، ومش مصدقه نفسها ان في ناس لسه بالمنظر الجميل ده. الفيديو التاني زي ما حضراتكم شفتوا للأسف ده العمال الإنقاذ خلاص أنقذوا ما يمكن إنقاذه، وقاعدين بينادوا لو في حد تاني جوه، بينادوا كلهم بصوت عالي عشان لو في حد يسمع. طبعا ما حدش استجاب. على الرغم من ذلك هم عايزين يهدوا العمارة عشان ما تقعش على حد تاني، أو عايزين يمشوا من المكان فبينادوا، وللأسف نادوا كم مرة وما حدش استجاب. Annem babam içeride. Kimse yok, gelen yok. Yardım eden yok. Annem babam kardeşim içeride. Annem. Beni yetim bırakmayın. Beni yetim bırakmayın. كل الفيديوهات اللي شفناها او اللي هنشوفها بعد كده كلها صعبة جدا. خلينا نشوف الفيديو اللي بعد كده، وده تصوير من داخل احد المنازل بيبين حجم الزلزال كان عامل ازاي. بص شوف الفيديو. واضح طبعا من حجم التصوير او من هول المنظر ان الدمار كان هائل جدا. وديكوا شفتوا اللمبه اللي في السقف بتتحرك ازاي. يعني احنا ممكن نقول كان الراجل اللي واقع مثلا قاعد يصور غصب عنه او التليفون بيتحرك منه، لكن كلنا شفنا اللمبه كانت عامله ازاي وبتتحرك ازاي. واضح الحاجات اللي احنا ما شفناهاش كانت اكتر من اللي احنا شفناه. ونشوف الفيديو اللي بعده، ده عماره في الشارع، عماره كامله في الزاويه زي ما انتم شايفين. منظر عجيب سبحان الله، كأن الإنسان هو اللي بيوقعها بإيده، لكن سبحان الله ربنا قادر على كل شيء. حاجة صعبة جدا. يعني أتوقع اللي احنا ما شفناهوش أكتر من كده بكتير، يعني أتوقع اللي احنا شفناه حاجة بسيطة. إنما الفيديو اللي هتشوفوه دلوقتي حضراتكم يمكن أصعب فيديو ممكن تكون شفته في الزلزال، من ضمن المشاهد الصعبة جدا ومن ضمن المقاطع اللي كانت صعبة جدا، اللي هي ولادة طفلة تحت الأنقاض. يعني مش عارفين يطلعوا امها، فخلاص امها لازم تولد فولدت. يعلم بقى هي ولدت في السادس ولا في السابع ولا في الثامن. المهم ان الطفله اللي هتشوفوها دلوقتي طمنا عليها الحمد لله بعد كده وطلعت سليمه، لكن امها الله يرحمها توفت. خلينا نشوف المقطع. الله يرحم امها ويغفر لها ويصبر اهلها ويصبر البنت دي اللي يعني هتتذكر الموقف ده اكيد وهيبقى صعب عليها. طيب في نفس التوقيت ده كان فيديو لناس في البيت، ناس قاعدين في بيتهم، الزوج والزوجة والطفل. شوف المنظر. بدأت تحس بالزلزال.
موقف صعب جدا. يعني شفت الست بتدور على عيالها ازاي وبتحاول تحوط عليهم، هي ما شغلتش نفسها بنفسها، بتدور على عيالها. هو كان موقف صعب جدا. هم زي ما يكونوا كانوا سمعوا كلام الراجل اللي كان قال ان ممكن يحصل زلزال، فبدأت احداث الزلزال اول ما تظهر يمكن تذكروا كلامه. خلينا نشوف الفيديو ده. اللي فات كانت عمارة قديمة، دي عمارة جديدة تماما وعلى كوبري، وانهارت تماما في لحظة واحدة لأن الزلزال وقدرة ربنا سبحانه وتعالى ما فيش حاجة تقدر تقف قدامها. علشان ما نقولش إن البيوت بس القديمة هي اللي انهارت أو لا، قديم وجديد كله تسوى بالأرض في المنطقة اللي فيها الزلزال. قلة قليلة أو بيوت قليلة أو عماير قليلة هي اللي فضلت ثابتة على حالها وحتى تضررت واحتمال يعملوا لها إزالة. طيب خلينا نشوف المقطع الأخير ده. ده كان الصبح بدري، واضح كده انه بعد الفجر مثلا. موقف صعب فعلا، والناس يعني انهارت، ولسه لحد امبارح اول والنهارده والوقت اللي انا بصور لحضرتك فيه ده لسه بتحصل زلازل وهزات ارضيه، والناس في سوريا كل يوم نايمين في الشارع، وفي تركيا كل يوم نايمين في الشارع. وشفنا الدول وهي بتساعد. انا شفت قافلات من امريكا ومن فرنسا ومن كندا ومن السعوديه اللي ارسلت قوافل كبيره جدا، ومصر اللي لسه لحد امبارح بترسل مساعدات لسوريا وتركيا. تقريبا العالم كله تضامن مع تركيا وسوريا في الازمه دي، العالم كلها نست الخلافات اللي ما بينهم، لان دي مشكله ملهاش حل، او زلزال مش هتقدر تعمل حاجه مهما كانت قدرتك ومهما كانت قوتك. طيب ايه المطلوب ان انا اعمله دلوقتي؟ المفروض ان انت حضرتك تقرب من ربنا سبحانه وتعالى، وتخلي بالك من دنيتك قبل اخرتك، لان انت مش عارف اخرتك هتبقى عامل ازاي. لكن كل اللي احنا شفناه في الزلزال من تضافر الجهود. وعايز اقول لكم في النهايه ان السلطات التركيه اعلنت التوقف عن البحث عن المفقودين، لان خلاص حتى لو في مفقودين اكيد رحمهم الله ان شاء الله، ربنا يرحمهم ويغفر لهم. وبداوا دلوقتي خلاص اعداد المصابين جابوها على جنب ومفقودين اعداد على جنب، وبداوا ان هم هيبداوا يبنوا من جديد ويعملوا من جديد. كذلك الامر في سوريا ان شاء الله، ربنا يرحمهم ويغفر لهم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.